البنات، كيف ما كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله غنخدم معكم في هاد الثوب هذا، بيجاما ديال بنيته صغيرة. بالنسبة للثوب طويناه على 4 بحال ما هكا، غنخرج السروال هو الاول، عاد غنخرج الضوفات. بالنسبة للثوب دائما في هذا الاتجاه ما تقلبوش، وطبيعه الحال ال tirage يكون هنا. هانتي هنا راه ما كاينش ال tirage بزاف، هانتي ما كاينش كاع شوية، ولكن ال tirage شوفي فين كاين، ها هنايا. يعني ردوا البال لهاد المسائل هذه مهمة. بالنسبة للثوب طويناه على 4، هانتي غادا ناخذ هنايا في الحزام ديال البنيته عندها 17 سنتيم، وغنزيدها 3 سنتيم اللي هي 20 ديال اللاستيك. غادي نهبط ب 24 حيت عندها les couches، وبالتالي ضروري ما خصني نطول هاد l'espace هذا ديال راسي في الوسط باش البنيته تكون مرتاحة. بطبيعة الحال هنا ما دايرش لاستيك عريض. بالنسبة للطول ديال الكلي ديال هاد السروال درت فيه 46، وغادي نزيدو تقريبا شي 6 سنتيم ديال ال poignée او 7 سنتيم ديال ال poignée. المهم نعاود، هنا خديت 17 وزدتها 3 سنتيم، ها هي اللي هي 20 ياك. قلنا جينا هنايا هبطنا ب 25 تقريبا، وبحال ما هكا خديت، ما محتاجاش انني ندير حتى ال perroquet، يكفي نخدمها غير بحال ما هكا وغادي يجيها مزيان، لان الثوب كيتيري. يعني اي la forme يعني درتو هنايا بنيته سوا ضعيفة غليظة غادي يجيها، لانه هو اصلا كيتيري كياخذ الشكل ديال البنيته، وانا بغيت نخلي ليه عريض شوية، ما بغيتش نعطيه نخلي ليها مزير. هنا طول خديت فيه 46 كيف ما كتشوفوا معايا. هنا الراس هنايا ديال الرجل بحال ما هكا، او الجلال هنايا ديال الرجل تحت، ها هو خديت فيه 14 سنتيم، وغادي نلاقيه. غنكون ساليت هنايا السروال، غنقطعو عاد نوريكم ان شاء الله كيفاش نصايبو ال poignée. بسم الله. شحال العبار وغادي يجي عريض، لانني انا مبغيتش لي السروال لاصق. هنا غيتنا شوية بلاستيك بحال ما هكا، صافي غادي يجي هو هذاك. نهبط كاع الطرفاج. هانتوما غنخدم عليه ان شاء الله البوانيات، ولكن قبل غنحاول نحيد بعدا الضوضات. يعني تبارك الله راه غيخرج لينا ان شاء الله الطيب هذا غير صغير وغيخرج لينا. البنات كيف ما كتشوفوا معايا الثوب عاود طويتو بحال ما هكا، وغنزيد غنطويه على 4. دائما انتبهوا معايا، دابا غنفصل بحال ما هكا، الثوب يكون في واحد الاتجاه، حيت خدمناه بحال ما هكا كيفاش كيجي. بالنسبة لهاد البيجامه هذه ملي تكون فيها لا évasé لا والو، كتكون جاية هابطة عادية، قد ما كانت عريضة غيكون احسن. بالنسبة لي هنا كنشوف انا هاد العرض مناسب، ما كاينش نعرض اكثر من هكا، او نقدر نزيد واحد سنتيم ماشي اشكال ونجمعها بال poignée. حتى ال poignée حتى هي كتجي مزيانه. انتبهوا معايا البنات. بالنسبة للطول ديال هاد البياسه هادي، ها نتوما تقريبا 38 او 39 زائد ال poignée، كنشوف انا الطول مناسب سنتيم، هاي نخليوها في 40. هاد العبار ديال عامين ونص البنات. هنا غناخد 6 سنتيم، هانتوما تقريبا راه من اسهل الدروس لان ما فيه حتى شي حاجة. نعاود خديت 6 وهبطت ب2 سنتيم. غنجي هنا بالنسبة للكتيفات غناخد 14 سنتيم بحال هكا، نهبط بواحد 2 سنتيم بحال هكا ونطراسي الكتاف. باقي شوية ناقص، عطيني اختي ستيله. هانتوما كنظن ستيلو واضح احسن ياك. هانتوما بحال الكتاف، هاد التقويره. غنجي هنا وغادي ناخذ الصدر تقريبا 18 سنتيم. لا. هنا غادي ناخذ عليه على هاد السطر هذا ديال التركيز، غادي ناخذ عليه عفوا على السطر ديال الصدر غناخذ عليه التركيز. بالنسبة للتركيز هانتوما غندورو غير بايدي، لان ملي كتكون الصراحة بياسه صغيرة ما كنوحلوش فيها بزاف. واخا عطيني ال perroquet باش نتاكد. وعندك ولا تكون فينا. هانتوما البنات هاد الموديل بصراحة تيجي لاصق، نقدر نهبط ليها ب 16 سنتيم غتجيها مزيانه. انا ولفت كنخدم غير بعيني ميزاني، ممكن بالنسبة لكم طبيعة الحال غادي نعطيكم العبارات انكم نتوما مازال ما وصلتوش لهاد المرحلة هذه. 16 سنتيم جات مزيان. هاد البيجامه هادي غنديرو هنا 19. normalement حنا كندخلو هنا كنخرج في هاد البيجامه، علاش؟ لان باقا تابعه ال poignet تتجمع. البنات خديجة واضح. هادشي نعاود خديت 6 سنتيم، هبطت ب2 سنتيم، من بعد خديت الكتاف 15، من بعد خديت في الصدر 18، وعريض عليها الصدر غير بحكم البيجامه، يعني كتلبس فوق الحوايج ماشي درت لها مزيره عبارها. خديت عليها 16 سنتيم ديال التركيز. هنا زدت في الجلال، زدت بسنتيم على الصدر لان غتكون واحد ال poignée هي غتجمعها. بطبيعة الحال بالنسبة لهذا الموديل نكتفيو فقط ك décoration بعض الملصقات في الصدر كيعطي واحد الشكل زوين، ما تبقاش simple، ملصقات كيجيو زوينين الصراحة. عندي شي حاجة ديال الملصقات غنحاول نوظفها ان شاء الله، ممكن حتى في الباج الابيض يعني يمشيو زوينين. عندي ملصقات على شكل fourrure زوينين كيتوظفوا في هاد البيجامات، كيعطيو شكل زوين. حاول ان شاء الله نمونطيها، ولا لقيت الوقت نصورها لكم ان شاء الله حتى في المونتاج. ها كما كتشوفوا معايا نزيد نطلع بواحد سنتيم من هنا. بالنسبة لهاد الطول راه مازال غتزاد واحد ال poignée هنا، كنظن راه غتجي جد مناسبة. هانتوما حتى العرض مناسب جدا. هنا غنحلوها بحال ما هكا. هانتوما بيجامه احترمنا ليها الاتجاه اللي خصو يكون فيه الثوب. هاد الامور ما تنساوهاش، ركزوا معاها مزيان ملي تكونوا كتفصلوا. هنايا ما غنهبطش بزاف بالنسبة للكبار كاع، وتنهبطوا ديك 8 سنتيم، لان هي بالحق كنزيدوا ال poignée نهبطوا ب 10 كاع. هنا نهبط بحوالي كاع 5 سنتيم. هانتوما ما كيجيش هابط بزاف، علاش؟ لاننا ال col بغيناه يجي طالع بحال ما هكاش. هنا وراه غتزادها poignée، عاد كتجي هذيك ال poignée اللي كدار في ال col، يعني غتجي مجموعة على ال col. كيجي موديل صراحة سخون ودافي، لان الثوب اصلا زوين. الله الثوب ديال هاد البياسه هادي. دابا نرجع لدوك الكميمات اللي كنت déjà تنيت وغادي نفصلها. تبارك الله الطريف راه فصل لينا وشيط كاع. انا خيط لك السلمانه. لا تبارك الله زوين، غير طريف. هذا في الكيلو في حدود 10 دراهم، يعني تبارك الله في الخير. هانتوما هنا غادي ناخذ ليها 16 سنتيم كيف ما خديت، وغادي نهبط ب 6 سنتيم. عقلوا على هاد 6 سنتيم، حيت الا مشيتو حتى هبطتوا بديك 12 سنتيم ديال الكبار راه مشكلة. كيبان لي الستيلو هو اللي غيجي واضح في الثوب هذا. البنات واش الدرس واضح؟ بالنسبة لهاد الملاحظات عقلوا عليها. بحال مثلا هنا بشحال كنطلعوا؟ نطلعوا 16. لا خدينا 16 حنا تما كنطلعوا 16 بجوج سنتيم. بالنسبة للبنيتات الصغار البنات، علاش انا دابا سولتكم باش تبقاو عاقلين. بنيته صغيرة هادي سنتيم، الكبار جوج. الكبار جوج تي جاوبتي على اساس الكبار، لا انا سولتك على الصغار. انا عارفاك تبارك الله راك عارفه الكبار. ياك؟ المهم عقلي مزيان. قادوها هنايا، انا قاديتو مع بالي شوية مفاوت. المهم هانتوما هاد الملاحظات عقلوا عليها مزيان. هنا كنطلعوا بسنتيم، هنا كنهبطوا بسنتيم، هنا كنهبطوا ب6 سنتيم. غير تفصلوا ان شاء الله، رجعوا la vidéo حتى الا نسيتو شي حاجة. هنا بالنسبة للطول كنشوف غادا ناخذ ليه 35، ومع ذلك راه كيبان لي خديت ليه الطول راه طويل، ماشي مشكل، نخليوها حتى نتاكد لها من الطول. بالنسبة لراس لكم هنا 12 سنتيم كيبان ليا مناسب او قل كاع، خليوها في 11. لا راه حيت بغيتو يجي مجموع على ال poignet، ال poignet غتكون قل صغيرة ويجي منفوخ على ال poignet. هاد البيجامه حاولت ندير لها شوية عريضة باش تلبسها وهي مرتاحة، تكون فوق الحوايج كاع. راك عارفه دابا بحكم البرد تقدر تلبس تحت منها تريكوت، فهمتي؟ تلبسها وهي مرتاحة ماشي مزيره عليها. هانتوما بقاو ليا غير البوانيات. البوانيات déjà البنات درناهم في موديلات اخرين ياك، ولا اول مرة غنخدم معكم ال poignet بالنسبة لل groupe ديالكم ياك؟ وركزوا معايا مزيان في هاد ال poignet، حيت غنخدم ال poignet السروال والكم وحتى لتحت ديال البيجامه. البنات كيف ما كتشوفوا معايا وين الثوب بحال ما هكا ياك، ودائما هذا الاتجاه نعاود نقلبو. ركزوا حاجة مزيان، كنطويو هكا ونعاود نطوي هكا هادشي بحال ما هكا. هنا بطبيعة الحال غادي نقص على هاد العبار. شحال درت هنايا؟ حيت انا بغيتها هنا تجي مزيره على البنيته تحت، ما يبقاش لها هاد العرض هذا. ما عقلتش شحال درت هنا. هنا درت 19، هنا غندير تقريبا 17. حتى طويه على جوج تسنى. هذه في الحلة ديالها كيف ما كتشوفوا معايا البنات. هنايا كاين 37، يعني غنقص هنايا وغندير تقريبا باش تجي مزيره شوية وندير 32 بحال هكا ياك. وغادي نطلع هنايا تقريبا نخليوها ب7 سنتي اولا بزاف، خليوها غير 6.5. هاي 6.5. هاد ال poignet بصراحة كتفيني وكتعطي واحد décoration زوين. هانتوما الاخوات كيفاش كتجي، يعني هادشي كيتجمع بحال هكا فهاد القياس هذا ديال 32. شتي كيفاش جات خديجة؟ يجي الشكل ديالها زوين، كتعطي حتى في الطول. طبيعة الحال هي كتلبس بياسه وكتجي يعني هذه كتجمع بحال هكا وكتخشى في البياسه وكطيح، كتعطي واحد الشكل زوين بصراحة. نخدموا دابا ال poignet ديال السروال. المهم هانتوما عندكم حتى هو غنصايب ليه ال poignet ديالو. الرجل ديال السروال حتى هي غنصايب ليها ال poignet ديالها. هاد الموديل ما كيجيش فيه لاستيك، معروف عليه كيجي في البوانيات. نعم تقريبا نفس الموديل. هذه بيجامه ديال الدار فهمتي، خارجه هكا الشكل ديالها بحال هكا تقريبا نفس الثوب. نمشي ناخذ واحد. هانتوما راه كيجيو غير صغيورين هاد البوانيات، صغيورين بزاف بحال ما هكا. تقريبا انا غنحاول نعطيكم العبارات، ركزوا معايا. هذه الكم راه نزيد نقش شوية كاع، هادشي كتجي غير صغيرة هنا في حدود 9 سنتيم تقريبا، وهنا نخليوها في 10 او مثلا 9 على 8. ها كيفاش كتجي شوف، هذه وحده وغنزيد وحده اخرى ثاني. بنات كنبقى نخدم في البانيو وكنعاود، هي غتخدم شحال من مرة، فحاولوا ما تنساوش. هانتوما كنطوي هكا كنعاود نطوي بحال ما هكا. هاي خديجة نعاود كنطوي هكا ونعاود نطوي ثاني هكا، ما تنسيهاش حيت علاش انا غنعاود عرفتي شحال من مرة. دابا غنخدم ديال الكمايم وغنخدم ديال سميتو ديال السروال. هانتي شوف كيفاش غتجي. هادي قلنا ديال الكم، نقص منها كاع 1 سنتيم منهم جوج. هانتوما هذا القياس كيبان لي جد مناسب. هانتي ها وحده لكم ياك كتجي ناقصه باش كتجمع عليه، وها وحده لكم الاخر. دابا بقات لي غير ديال السروال وغنكون ساليت الدرس. طبيعة الحال ال col، poignée ديال ال col حتى هي هاد ال poignée ديال ال col. عقلوا على واحد الملاحظة غنقولها لكم دابا نيت. ال poignée ديال ال col دائما كنجمعوا ال col كامل ياك، وكتكون ناقصه حوالي لاحظتوا راه كنركز على الاتجاه ديال الثوب، الا مشيت خطأتو فيه كيكون واحد décalage وبين حتى اللون كيتبدل. هانتوما قلنا كنتنيوها بحال هكا وكنقلبوها. هادشي اللي درت في هاد ال poignée ديال السروال. حنا باش ما نطولوش الفيديو حاولنا نختصروا شوية. هانتوما هنا خديت 9 سنتيم وهنا 10 سنتيم، راه تقريبا بحالها بحال ديال الكم راه مازال زدت نقصت منه شوية. هانتوما دائما هاد الجهة المسدوده كتكون قل من هاد الجهة الفوقانيه. هانتوما هذه ال poignée ديال السروال ها كيفاش جات. صايبوا الجهة الاخرى بنفس الطريقة. ان شاء الله غنحاولوا اننا الا لقيت الوقت غنصور لكم المونتاج، وبحال الا ما صورناش لكم المونتاج ان شاء الله غنعطيكم الصورة للموديل ان شاء الله لين ما نمونطيو. المهم هادو جوج بوانيات ها هما كملتهم، والدرس ديالنا غادي يكون سالا. باقي ليا غير ال poignée ديال ال col. بالنسبة لل col البنات معايا كناخذوا العبار بحال ما هكا. البوانيات هنا 18 سنتيم، يعني شحال غندير في ال poignée؟ غندير فيها 14 سنتيم. بقات لينا قلنا غا ال poignée ديال ال col بحال ما هكا. خديجة انتبهي، هانتي بنفس الطريقة اللي كنصايبوا البوانيات كاملين كنصايبوا ال col، وهذيك كتجي صغيرة بحال ما هكا. نطوي هكا ونعاود نطوي. شحال قلنا؟ 14 سنتيم. هنا غادي ناخذ 14. ها هي صغيرة بطبيعة الحال. بالنسبة لل col هذا ما غنفوتش فيه 4 سنتيم، وبطبيعة الحال هادشي هاد 4 وتنقص منها سنتيم ديال الخياطة، هي ما خصهاش تجي طالعه بزاف. هذه هي ال poignée سهلة خديجة. هانتي نقص شوية هنايا. هانتي خديت 14، هنا طلعت ب4 وهنا طلعت ب4. نزيد نقص شوية من هنا. فقط بقات لينا غير هاد ال poignée، وغيكون المهم الفصاله ديال هاد الموديل هذا سالات. هاد الموديل الصراحة وقته دابا، بالنسبة للكيلو، يعني كيتقام عليه الثوب رخيص، يعني غير طريف تخرجوا منه بيجامه المتناول. ها نتوما ها هي كتخيط بحال ما هكا في الاول، وعاد كتقلب باش كتمونطا مع ال col. غنحاول كيف ما قلت لكم الا لقيت شي وقيت ان شاء الله نصور لكم حتى المونتاج ديال هذا الموديل هذا. المهم هنا غنكونوا سالينا الدرس ديالنا، ونتلاقاو ان شاء الله في موديل اخر. ما تنساوش تشجعونا ب like وتعليق، وبطبيعة الحال بارطاجيو معنا الفيديو باش نتشجعوا ونخدموا معكم ان شاء الله موديلات اخرين.